السلام عليكم شباب، شلون صحتكم؟ اليوم حبيت اجرب هجمة كلها تنانين، 100 تنين، 100 تنين. راح نهجم على town hall، ما ادري شقد، على البحث ونشوف ونروح نبحث. خلينا نبحث والله. هذا town hall dash، بس هي بعد مهكرة. انا الصراحة ما اقدر اجربها بالاصلية لان مشي الاصلية 100 تنين حدها تقتل روحها تقريبا زياد يمكن 12 تنين. انتو لاحظتوا فد شي بالفيديو غريب؟ يعني مو فشي غريب، بس يعني بالمهكرة الملكات اثنين مو ملكة وحدة. ابو الشحن التليفون ما بي، هاك استلم، بطارية ضعيفة. نبحث، خلينا نبحث بعد، نبحث. شوف هذا، لا هذا ما يفيد، نقلب على الوراء. شوف الماري، هذا خوش. بلش يا حبيبي وعوفكم ويا الهجمة وشدة بالنظيف بالتنانين. والله شوف التنانين ايش راح يسوون، شوف التنانين. بس انا اقول لكم لو مسوي zoom، يلا يم بينه هذا ال zoom. طبعا يعني الصراحة التسجيل مو الهجمة، تسجيل اول شي سجلته وبعدين هسه انا قاعد اضيف الحكي على الفيديو. هذا بيت تنانين من هناك ما شاء الله، راح اخلصهن يمكن كلهن التنانين، اي كلهن راح اخلصهن. يعني لا عبالكم خاف هذا الفيديو ماخذه من واحد او شي، لا انا مصوره هذا وبعدين ضفت عليه الصوت. هذا بيت الباقيات. هسه ما ال FHX اللي عندي ما قاعد تشتغل، ما ادري ليش. عندي والله همين بعد هواي هجمات صورت، يعني عندي هجمة همين شو اسمه بيكات، وعندي هجمات ان شاء الله انزل لكم اياها. مثل ما تشوفون التنانين ما شاء الله كلش ما بقوا، يمكن ولا واحد مات منهم. انتظروني بالفيديو الجاي، اخوكم مصطفى العراقي، لا تنسون ال like واشتراك.